هاتي كتشدوا الثومه بحال هكا، ثومه حمراء، ثومه حمراء، وكتشديها وكتبقاي ديري لها بحال هكا. ها الثومه هكا كتشديها وكتشويها مزيان حتى كتولي بحال الفخره، حتى كتولي يا بنياتي بحال الفاخرة عالة وعلم. وديك الساعة عاد ان شاء الله باذن الله كتخليها حتى كتبرد. وها نتوما غتتابعوني، تابعوني ان شاء الله على الفيديو شنو غادي ديري ليها. وملي تمشي للمحل ديال الخدمة ولا تمشي للمحل القراية، ولا باغية شي دري، ولا باغا شي حد اللي، ولا بينك وبين وليداتك والزوج ديالك، بينك وبين العائلات الزوج ديالك جايينك خطاب، غادية الخدمة، غادية الفرح، حبيتي راسك تكوني يعني محبوبه كثير وعندك البركة، البركة ديال الله سبحانه الا هو. بهاد التومه هادي يا بنيتي وبزيت العود، بهاد التومه وزيت العود والمرود. وانت غادية نوريك اش غديري، تبعيني على الفيديو حتى نشوي التومه مزيان باش تولي لي بحال الرماد. وغادي تشوفوا بنياتي القبول الملكي خطير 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 كتير وساهله غير بتومه وشوية زيت البلدية. هانتوما بنياتي هاد القبول جبتو لكم القاع الخابيه، خطير خطير خطير، باقي حتى واحد ما عارف هاد القبول هذا. هاكا وتشدي التومه وديري لها بنيتي بحال هكا حتى تولي بحال الفاخرة، ماشي غير الجلدة، تشديها تولي بحال الفاخرة كاملة. هكا تبقاي تقلبي فيها وتشوفيها واش تشوات، تحرقت كاملة كاملة ان شاء الله باذن الله. غادية نحرقها وغاديه تابعوني ان شاء الله ملي غنحرقها وغتبرد اشنو غندير ليها. السلام عليكم وليداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير، كلشي مزيان، صحتكم لاباس، اموركم هانيه. البنيات اللي متابعيني، الميمات، الوليدات، مرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا. وكنشكركم بزاف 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 على المتابعة ديالكم، كنشكركم على الدعم، كنشكركم على الكلمات الزوينين اللي كتقولوا في حقي، كنشكركم على التعاليق الزوينة بحالكم يا الناس الطيبين يا الحبابات ديالي، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. وليداتي، بنياتي، البنيات اللي محتاجه القبول، اللي محتاجه النظرة، اللي محتاجه العناية، اللي محتاجه صديقها يشوف فيها، اللي محتاجه الصديق ديالها يعطيها الفلوس، اللي محتاجه الزوج ديالها يعطيها الفلوس، اللي محتاجه تكون عندها كلمة في الخدمة، اللي محتاجه تكون عندها قيمة في القراية، اللي محتاجه ربي سبحانه الله هو اللي محتاج شي حاجة. الله يسهل عليكم والله يعاونكم. المهم وليداتي اليوم جبت لكم هذا القبول خاطر وسهل، خاطر وساهل، غير بالثومه حمراء هكا، الثومه هكا حمراء، وكنشدوها وكنشويوها وكنحرقوها حتى كتولي بحال الفاخرة. ها هي الثومه مازال ما حكيتهاش باش ما تقولش هذه ثومه. وكنحتاجو 5 ديال الدراهم، كنحتاجو واحد المرود، وكنحتاجو الصاك اللي هو انتي كتهزيه وكيكون يعني يا غادية الحضرة، يا غادية خارجه مساريه، يا غادية ديريه في الجيب ديالك، ولا كنتي غادية للقرايه ديريه في الصاك ديال القراية ديالك، كنتي غادية العراضه ديريه في البزطام ولا في الصاك ديال العراضه، اي ما بغيتي تهزي لا صاك لا والو ديريه في الجيب ديالك، مخرجه معاك البزطام ديريه في البزطام ديالك. هذا قبول بالتجربة، هذا القبول هذا والله شاهد عليا يا بنياتي. هذا القبول الا درتو، راني قلتها مع 3 البنات ولا 4 اللي ما قلتها لهم، درت هذا القبول هذا ودرتو لواحد البنية طلبتني على واحد القبول، قالت لي عافاك قبول رخيص، ودرتو ليها. ها هو كما غنديرو كما درتو ليها وجربتو، والمشكلة ما فيش يعني ما فيش سميتي انا، فيه سميت هذيك السيدة، فيه سميت هذيك الدريه، ودايره في البزطام ديالي، ودايره البزطام ديالي في الصاك وغاديه. الله شاهد البنات الا تماطيت بغيت نشري واحد الكيطمه، هذاك الراجل كيبيع الكيطمات ما حداه حتى واحد، اقسم برب الكعبة اما معاه حتى واحد. تحضرت تبارك الله باش نهز هذيك الكيطمه، يلاه تحضرت، هذاك الراجل ما كان كيبيع ما كيشري ما والو، وتبارك الله ولاو مقشقجين عليه الناس. ما تلاش خديت انا 3 ديال الكيطمات، وتبارك الله الناس ما عرفش واش يعني غير يدو وحده، ها دير لي في ميكا، هادي دير هادي في ميكا، دير هادي في ميكا، دير يعني تبارك الله اللي كان واقف غا بوحدو وحده دوك الحوايج ديالو اللي مسرح تبارك الله عمرو عليه الناس. عاود تفوتنا انا وبنتي، تفوتنا وانا ما انتبهتش. شكون اللي انتبه؟ انتبه بنتي الغادية معايا. غادية معايا بنتي في عمرها 13 يا ربي 10 سنين، في عمرها 10 سنين، وهي تقول لي ماما راه البلاصة اللي دخلتي ليها راه ما كيكونوا لا كيبيع لا يشري، كتدخلي وكيدخلوا عندو الناس بزاف. وانا نتذكر قلت لها زكاي بنيتي رانا هازه واحد القبول ديال واحد الدريه، حيت تعطلت عليا، قالت لي كنت غادية ليها في العشية، قالت لي راه ما نتلاقاو حتى 6، حتى 6 في البلاصة الفلانية، تنخرج من المدرسة 6:30 عاد تعطيه لي. قلت لها دوزي بني قلتي دابا ما حد هاد الدريه ما خرجت من المدرسة، تعالي نمشي ندوز للسوق. ايوا راه هادشي اللي عطا الله انا قلته لكم. ايوا راه سبحان الله كيما جربتو وكيما كتشكرني الدريه وكيما كترحم عليا، والحمد لله والشكر لله، يسر ليها ربي في الخدمة. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، والحمد لله والشكر لله. دارتو هي الحمد لله. هانتوما كيما غادي تشوفوا معايا كيما غادي نديرو. شديت ليها ولي بنياتي الثومه بحال هكا هكا، تشدوا الثومه وديروا لها بحال هكا. هذه انا ما تكداتش ليا انا بزاف، ولكن الثومه خاصكم نتوما تكديوها بزاف، تحرقوها تتولي بحال الفخره. انا غنبقى نهضر معاكم وغنحط نزيد هاد الطريف هذا يتحرق. الثومه ما تبقاش فيها هاد الشويه، هذا ما يبقاش، ما يبقاش. ها نتوما، ها نتوما هاد شوية ديال الثومه ما خصوش، خاصكم تقديوها كاملة. ها نتوما هادي الثومه، نحط هاد شوية هذا نزيد نقدية، ها هو حتى هو غادي نهزو. هذا قبول اخر باغا نديرو لواحد الدريه ثاني اخرى. هذا قبول ما خاصني نخلي ليها من الثومه حتى حاجة. هادو كاع غادي يعاودوا يتقداو ونعاود نديروه ليها. هاد الشويه ما يبقى لها. شدوا هاد الثومه هادي وديروا لها بحال هكا، ها نتوما تقديوها مزيان بحال هكا هكا، هي هكا بيديكم ولا جيبوا شي. المهم الا كنتي ما بغيتيش يديك يوليو كحلين ديري شي les gants ولا شي حاجة. ما كنحملش انا les gants، كنخدم غير بصبعاني بحال هكا. ها نتوما بحال هكا بنياتي. راه هاد القبول خاطر ورانا صايبتو ودايه للدريه ودايره معاه باش نتلاقى انا وياها مع 4. قالت لي لا خالتي انا رانا غادية يلاه، بالعكس عاد قالت لي داخله مع 4 وما خرجت حتى 6:30 من المدرسة. ومشيت وليداتي كانت ساره وعجبوني شي حويجات، داك الراجل ما كان كيبيع ما كيشري. وتبارك الله راه قلتها شي 3 البنات ولا 4 اللي قلتها له في الواتساب، ويتصابوا قالوا كتبنا بعد يا خالتي اما تصايبيه صايبيه وصيفطيه لينا. ها انت راه قلت ليكم سبحان الله العظيم هذيك الدريه ورغم كذلك قالت لي صايبي لي واحد البنت اختي. ها انتم تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. قالت لي لقيتها، قالت لي نكون مخالفة على القراية حيت هي كتخدم في داك البلاصة اللي كيجبدوا فيها وبعد لقيتها حيت هي واختها، بعد لقيتها اللي كتكون هكايا ما خدامه قارياش في العشية ولا شي حاجة. تعرفنا حنايا انا وياها بحال بيلي. قلت لها واخا بنيتي انا غنصايب لك واحد القبول خطيرة، قلت لها يلاه لقيتو في الكتاب انا غنصايبو غنجربو لك انت الاولى. صايبتو ليها وعيطت عليها، واخا كاينه اختها ما يمكنش نعطيها لاختها حيت الامانة كتمشي لاهليها. عيطت عليها قالت لي لا انا 4:30 يلاه داخله المدرسة ما خرجتش 6:30. ايوا سبحان الله. قلت لك انا والله يا البنات ما انتبهت انا يعني واخا حاضره راسي كنقلب في الكيطمات ما انتبهتش. مشينا ثاني لواحد البلاصة اخرى، دخلنا ثاني لواحد الحانوت ما عرفتش داكشي بغيت نشري سبحان الله ما يدخلوا. مشيت ثاني لواحد الطبلة ديال دوك الحوايج اللي كيكونوا ديال البال، بغيت نشوف الولادي بحال كشكورات وداكشي في ديك سميتو، هما عاوتاني تكشكشوا تبارك الله. تقول لي بنتي ماما شوفي، قالت لي البلاصة اللي مشيتي ليها راك غير كتمشي راها ها هي قدامك، ها راه قالت لي ماما راه البلاصة اللي مشيتي ليها واش لاحظتي ماما؟ قالت لي البلاصة اللي مشيتي ليها. قلت لها زكايا بني، قلت لها انا هازه القبول معايا ديال الدريه، ها هو صايبتو، هذا هو القبول، ها هو صايبتو. وراه عطيتو حتى شي بنيات في الواتساب وطلبوني قالوا لي الله يرحم لك الوالدين خالتي لا ما حطيه لينا في القناة راه حنا كنساو عليه، واخا درت له اوديوات قالوا لي الله يرحم والديك الا ما حطيه لينا في القناة ورينا الطريقة كما هي. وهذا اجر وهذا تحت طلب البنيات اللي هضرت معاهم في الواتساب، قلت له ها كاين ها كاين ها ديروا ها ديروا. البنيات الحمد لله من برا الحمد لله. هاتوما صافي كتشدوا، كتشدي يا بنيتي هاد الشويه هذا، معليش كديري بحال هكا. هادو اللي ما بغاوش يتحكوا كتشدي وغديري لهم بحال هكا. هنا غنقطع هادي وكديري واحد الشويه ديال الحك هكا، وكتشدي هاد ال5 دراهم كطليها بشوية ديال زيت العود وكديري لها بحال هكا. اي عمله عندك، اي مدينة، اي دولة فيها اي عمله، كديري لها بحال هكا، تقولي بسم الله فين مشيت تحضر لي البركة، وفين مشيت تحضر لي القبول، وفين مشيت نتزين ونعطي العين لجوجي لصديقي. يعني بحال مثلا انا كنعمم كنقول لكم لجوجي، لصديقي، لخطيبي، لاهل جوجي، اللي زينت على البيت ديالي. يعني المراة اللي الراجل ديالها يعني ما كيشوفش فيها وما كيحملهاش، هذا قبول حتى هو لايق ليها بينها وبين الزوج ديالها. لجوجي يعني البيع والشراء، اي حاجة، اي فين ما تحطيها، فين ما انت بغيتي ديريها، يعني اي حاجة. لصديقي زينتها، يعني هذا القبول زينت به نفسي لله سبحانه الا هو، اللي جوجي، اللي عندها صديقها، اللي عندها جوجها تقول على جوجها، اللي عندها البيع والشراء، القراية ديالها، اي حاجة. اسمك اسم امك، سميتي فلانه بنت فلانه، سميتي وسميت امي، صافي. وكديري بحال هكا زينت بحال مثلا هاد البنية تنسالي وعاد نقول لها على الخدمة ديالها بحال هكا. كتشديها بنيتي وكتلوي بحال هكا، بحال هكا. هادي كنديروها في البسطام، كديريها في البسطام، غادية الحضرة، غادية خارجه، غادية القراية في المحفظة، ما هزاش كاع البسطام، ديريه في الجيب ديال السروال ديالك، الراجل في الجيب ديال السروال ديالو، في البسطام، في حطو في المحل ديال البيع والشراء اللي كان. هادي قبول خطير. الما تبقي بسم الله البنيات اللي مقبولات على الزواج، البنيات كل شيء هادي لايقة. غتشدي شوية ديال الزيت، راه مرود ها هم، تشدي شوية ديال الزيت وديري بحال هكا، هانتي هاك. هادي شوية ديال الزيت هكا، نتوما تخلطيها بشوية ديال الزيت. وشنو ديري؟ غادي ديري بحال هكا وغتجري الحجبان ديالك. غتجري الحجبان ديالك، الحجبان ديالك هكا. هادي غدهني بها الحجبان ديالك، هادشي اللي بقى هنا وغتخرجي. واي حركة درتي، بحال مثلا مشيتي لعند الصديق ديالك او الخطيب ديالك او الزوج ديالك، او كتسالي شي حد فلوس، او غادية على خدمة، اي حاجة، لمن ما مشيتي الحجبان ديالك بقاي ديري بحال هكا، الحجبان ديالك بحال يلعبوا، وركزي الحجبان ديالك بحال هكا. داك السيد بغيتيه يتزوجك ديري هادي وبقاي تلعبي بالحجبان ديالك، يعني حاجب طالع وحاجب هاول، وركزي ليه عينيك في عينيه، وقفي عينيك في عينيه، ما تقراي ما تقولي حتى حاجة، هي عينيك يوقفوا في عينيه مده نص ثانية غير شوية، هي هكا ديري بحال كتفكري في شي حاجة بغيتي تقوليها ليه، ولكن عينيك ما يمشيو وما يجيو، والحجبان ديالك كيلعبوا. دخلتي للمحل بغيتي تخدمي فيه، ديريها للمدير، يعني الخطيب ديالك جاو عندك ناس بغاو يخطبوك ديريها، يعني راه ما غاديش يردوا البال. الحكمة في هاد التكحيله هادي وفي هاد البركة ديال 5 دراهم ديريها في جيبك واتكلي على الله. نتمنى من الله تكونوا فهمتوا الوصفة. ديروها يا البنات 2 ديال المرات في السيمانة، الجمعة والخميس، الجمعة والخميس، 2 المرات في السيمانة، الجمعة والخميس. هادي فكروني فيها، جربوها وفكروني، وما تستغناوش على هذا القبول هذا الخطير وساهل ما فيه حتى حاجة خطير. راني قلت لكم وليداتي، اي بلاصة بغيتي تمشي ليها، اي بلاصة بغيتي تزيني راسك وبغيتي ربي يعطيك الاقبال، زويته بلديه والثومه، وتجري الحجبان ديالك. وصافي. واخا غير ما تكثريش ليه، يعني واخا ديري غير الفم من الفوق، المهم راكي درتي الثومه والزيت البلدية للحجبان ديالك صافي. هي حيت بنياتي ما كنوريكوش وجهي، وملي تمشي كما قلت لكم ما كنبغيش نعاود الهضرة، كيجيو الفيديوهات طوال. نتمنى من الله تكونوا فهمتوا الفيديو. نتمنى من الله البنيات اللي قالوا لك عافاك اخالتي حط لينا الوصفة في القناة، ها هي وليداتي حطيتها لكم في القناة. ونتمنى من الله تجربوا هذه الوصفة هذه وتبارطاجيوها، الله يسهل عليكم، عندكم اجر بنيتي تبارطاجيوها، والله يسهل عليكم وعلى الجميع. وجربوها ما تعكزوش، جربوا هذه راها قلت لكم والله وليداتي الا سبحان الله العظيم. انا جربتها ولكن ماشي ليا انا، كنت دايرة غير للدريه، والدريه دابا ملي كنمشي لعندها كتشكرني والحمد لله والشكر لله. يلا بنياتي بالسلامة عليكم، ولا شي فيديو قادم ان شاء الله باذن الله.